مش عايزه اخدها. بس ايه اللي هاخده؟ ما هو مش حاجه اخدها. الكليه وش مش عايزه ادخل بيها. ما خدش معايا ايه السنه كلها. انا عايزه اتدلع في 22، عايزه انجح بس. عايز خلاص من كرشي كل حاجه وحشه. ممكن مثلا شعري طويله اقصه لما ادخل سنه جديده شعري مش موجود. بالاكل مش عايزه اكل تاني. انا عايزه ابدا بقى دايت ورياضه بقى والحاجات دي كده كده. لا يا لسه بفكر. خد نخش معانا بقى كلنا كورونا بقى، كفايه كده قوي ده رايي يعني. خلاص بقى خلصت بقى، كفايه عليها كده. الناس التوكسيك، الناس التوكسيك، الناس التوكسيك اللي هم ايه دول؟ اللي هم يعني هي معناها الحرفي اشخاص مسممين، اللي هو تبقى ناس بتقرف البني ادم كده في حياته. ما خدش معايا ان انا لسه قاعد في شقه اجور، ما خدش معايا ان انا لسه الدنيا معايا مش مظبوطه، ما خدش معايا ان انا لسه عليا حاجات ما اتدفعتش. الغربه، الغربه. الغربه في 28 تنين اصلا؟ لا انا بني سويف بس، فمش عايزه ابقى في مغتربه تاني يعني. الموضوع طلع صعب. اشيل صحابي الوحشه من حياتي، اخد ناس كويسه، اكتسب مهارات جديده، اشتغل بقى. حاجه مش عايز اخدها 22 الكليه مثلا، مش عايز اخدها.